السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. ان شاء الله هنعمل بقى مع بعض كيكة الذرة بطريقة جميلة جدا وطرية وحلوة ومستوية من تحت ومن فوق، وهتحسي طعمها كده مختلف خالص تماما عن اي كيكة ذرة عادية، ومكونات بسيطة وفي كل بيت. وان شاء الله هتعجبكم جدا جدا جدا. وشايفينها بصوا كده مستوية من فوق ومن تحت، وحاجة آخر جمال والريحة، عايزة أقولك يعني قلب الدنيا في البيت. ويلا بينا بقى مع بعض نخش كده نسمي الله ونصلي على رسولنا الكريم، ونخش ونشوف هنعمل ايه فيها بالمكونات وبالطريقة. عندنا كوبايتين دقيق ذرة ناعم، يعني لما تروح تشتري الذرة تجيبيه ذرة ناعم عشان في ذرة خشنة برضه. ومعاهم كوباية برضو دقيق أبيض عادي منخول، يعني كوبايتين الذرة دول ما بيتنخلوش عشان هم ذرة ناعم، وهي الكيكة اسمها كيكة ذرة. كوباية الدقيق بس هو الأبيض العادي اللي منخول، وبعدين كوباية زيت نظيفة إذا كان عندك أي زيت يعني حلو أوي ونضيف كده عشان تطلع ريحتها حلوة. وكوباية سكر برضو عادي، 3 بيضات، واحد كوباية عصير برتقان بلدي فريش من غير مية، معلقة صغيرة بشر برتقان، كيس بيكنج باودر، معلقة خل كبيرة، معلقة صغيرة فانيليا برتقان، وذرة ملح. جبنا بقى الخلاط بتاعنا، حطينا فيه ايه الأول؟ كوباية عصير البرتقان، وحطينا كمان عليها كوباية السكر. ليه بقى؟ عشان العصير البرتقان مع السكر يدوبوا كده، وما ما يبقاش يعني السكر ليه قرمشة يعني. ضربناهم بقى كده خلاص مع بعض. بعد كده حطينا عليهم ال3 بيضات، وحطينا عليهم كوباية الزيت اللي احنا قلنا عليها الزيت النظيفة، وحطينا عليهم كمان بشر البرتقان، وحطينا عليهم كيس الفانيليا، وحطينا عليهم معلقة الخل، دي اخر حاجة قدامكم. هنضربهم برضو بقى تاني في الخلاط، يعني لمدة بقى تاخديها كده معاكي حوالي 5 6 7 دقايق يعني وكل ما تزودي في الضرب بتدي نتيجة الكيكة هايلة وجميلة جدا. ليه بقى؟ عشان بتدخل الهواء في قلب المكونات السايلة دي. زي ما انتوا شايفين كده انا اهو يعني مستمرة في الضرب عشان اوريك ان انا بضربك. بصي هتغير لونها وهتلاقيها عملت فوليوم كده كبير. نيجي بقى للمكونات الجافة. حطينا بقى مع بعض؟ حطينا الدقيق بتاعنا اللي هي كوبايتين الدقيق الذرة، وحطينا عليهم كوبايه الدقيق العاديه، وحطينا عليهم كيس البيكنج باودر العادي وذره الملح. دول كده كلهم مع بعض هنقلبهم بس بقى كده تقلبتين برضو عشان الحاجات دي كلها تتجانس مع بعضها. وكنا احنا بقى طبعا خلاص ضاربين الحاجات السايله كلها في الخلاط علشان يعني يكون الاتنين بقى في وقت واحد على طول نقلبهم مع بعض، يعني مش هنستنى عليهم. يعني خلاص بعد ما ضربنا بقى المكونات السايله اهو حطيناهم بقى كلهم على الدقيق او الحاجات الجافه كلها، ونقلب بقى نقلب المكونات دي كده من تحت لفوق علشان ما تطيريش ال ال الهواء اللي دخل في قلب الحاجات اللي هي سايله من تحت لفوق كده، لان دي كيكه مش حاجه معجنات، يعني دي مش عجينه، لا دي حاجه كده جميله جدا وسايله كده، لازم تبقى معاكي الهواء فيها داخل عشان يعليها. وبرده هي معلقه الخل هتعليها. كنا احنا بقى جبنا صينيه ودهناها شويه زيت. ليه بقى؟ لان الزيت بيبقى احسن من السمنه في الصينيه لما تيجي تدهني الكيكه. والكوبايه اللي انت عايرتي بيها ديت كلها كوبايه واحده من ما نغيرهاش. وحطينا بقى في الصينيه دي حبه دقيق ونفضناهم كده زياده وشلناها. نزلنا بقى بالخليط دوت، وارفعي ايدك برضو لفوق كده شويه عشان ينزل الهواء. خبطي بقى الصينيه كده يعني خبطه بسيطه بس كده عشان كله يتساوى. نكون احنا بقى مولعين الفرن قبلها على 180 درجه. ونحط بقى الصينيه فين بقى؟ على الشبكه اللي في النص عشان النار تبقى عاليه، يعني محصلاها من تحت ومن فوق. بعد بقى ما تختبريها كده بالخله حطي تحتيها الصاج عشان تدي بس لون من فوق. وادي بقى الاخر الجمال بتاع الكيكه. وحاجه يعني بس تختبريها الاول بالخله، يعني قبل ما تطفي عليها تختبريها بالخله. الريحه عايزه اقول لك جميله جدا وماليه البيت، وحاجه اخر جمال، والطعم حكايه. وماسكه قدامكم الكيكه، كيكه الذره اللي هي الناس كتير يعني بتخاف منها عشان بتقولك ان كيكه الذره لا يعني بتبقى مفرفطه شويه. لا بصوا ماسكه نفسها ازاي ومستويه من فوق ومن تحت وهشه، طعمها حكايه حكايه حكايه. لاول مره بقى يشوف القناه يدخل يشترك ويفعل الجرس عشان يوصل له كل جديد. وبالهنا والشفا حبايبي. وكيكه هتعجبكم جدا جدا جدا،
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.